واصبر وما صبرك إلا بالله ما شاء الله سبحان الله الله أكبر ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون
أحسنت. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده في عمرك، بارك الله في صوتك، أحسنت يا شيخ. بارك الله، سبحان الله. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. ما شاء الله. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا. ما شاء الله. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى
تكبير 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 سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام ما شاء الله من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله ما شاء الله جزاك الله جزاك الله الله أكبر إنه وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من ما شاء الله الله يبارك فيك وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل
وجعلناه هدى ذرية من حملنا إنه كان عبدا وقضينا تكبير تكبير تكبير. الله بارك فيك. فإذا بعثنا عليهم عبادا لنا أولي بأس فجاءوا إلى الديار وكان وعدا مفعولا. فإذا ما شاء الله سبحان الله الله أكبر. فجاءوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. ثم رددنا لهم الكرة عليهم وأنبتنا
Masya Allah, Masya Allah, Subhanallah. Masya Allah, takbir, takbir, takbir. إن وإن أسأتم فلا فإذا وليدخلوا المسجد كما دخلوه فإذا وليتبروا ما علوا تتبيرا عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم